Vas-y راه off. Vas-y راه off. مساء الخير عليكم، مرحبا بكم les fans ديالنا في هذه الحصة الاسبوعيه، حصتكم 100% or اللي تقدروا تسمعوها على le site web www.listentomyradio.com/نهد. ان شاء الله تقضيوا معنا على كل حال ساعة خفيفة ومليئة بالمعلومات اللي تخص فريقنا العالم، فريق نصر الحسين داي. كيما كل اسبوع يعني عندنا un invité اللي راح يكون يعني من le gagnant تاع ال quiz. هاد la semaine le gagnant ما قدرناش على كل حال نتحصلوا عليه، وزدنا على كل حال كلمنا le deuxième gagnant، كيف كيف ما جاش. معليش، la prochaine fois ان شاء الله راح يكون le gagnant ديالنا راح يكون متحمس باش يكون معنا في هذه الحصه. اليوم عندنا un invité على كل حال معروف، واللي هو يعني هو مسير فعال في الفريق نصر الحسين داي، و هو le vice-président كمال سعودي. مرحبا بك الاخ كمال. مرحبا بكم، merci beaucoup، نشكركم على l'invitation هذه ويعطيكم الصحة، كنت يعطيك الصحة نتاع يعني الحضور ديالك اللي لبيت الدعوة ديالنا. معنا كل عادة مع الفريق ديالنا، les admins ديالنا، معنا الأخ ناسم من ليون. مرحبا بك أخ ناسم. الله يسلمك، السلام عليكم. أخ فاروق بوهني، مرحبا بك. الله يسلمك، السلام عليكم جماعتنا. والأخ عبد الرحمن، مرحبا بك عبد الرحمن. الله يسلمك خويا، وان شاء الله نقضيو ساعة مليحة ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي. اليوم على كل حال راح تكون une émission un peu spéciale parce que راح تكون elle va être un peu à la كيما نقولوا des questions réponses، parce que كيما تعرفوا كمال سعودي يعني عنده منتقديه وعنده اللي راهم معاه، وشفنا يعني في هاد العوام اللي فاتوا النهد كانت يعني كانوا بزاف منتقدين على كل حال. وان شاء الله يعني في هذه الساعة راح نبوزيو له des questions يقدر يجاوبنا، و les réponses ديالو ان شاء الله راح على كل حال يكونوا في المستوى، وباش ان شاء الله يكونوا على كل حال في الفائدة تاع ال club ديالنا. Bon، على كل حال انا نقدر نبدا ب la question ديالي الاولانية اللي هي على كل حال عرفنا هذا العام ان شاء الله راح تكون la situation financière تاع النهد ان شاء الله تكون مليحه، بعد ما رانا نشوفوا يعني le stage il était bénéfique. على كل حال ان شاء الله غدوه le retour تاع l'équipe و la fin du stage شفنا فيها بلي يعني كاين بزاف حوايج اللي تبدلوا. انا واش نقدر نقول لك la situation financière هذه؟ واش تقدر تقول لنا عليها؟ وشنو هو الحاجة اللي خلات la situation هذه تبدل par rapport العام اللي فات؟ بسم الله الرحمن الرحيم. La situation financière تاع النادي هذا العام، جاو ناس اللي يحبوا الفريق واللي امنوا فينا واللي داروا فينا ثقة كبيرة ودعمونا. قد شافونا احنا ناس كي انا كي قلت ميكي، يعني ناس كنا نخدموا بالصفا رغم الاخطاء اللي درناها، ولكن درناها بالنيه، يعني ماشي كما نقولوا بقصد، فهمني كيف؟ فعطاونا الدعم الكامل، فهمني كيف؟ وكتر خيرهم ونشكرهم، فهمني كيف؟ لأن هذا هو شيء اللي كما نقولوا بزاف فرق ما وصلوش يديروا هذا الشيء اللي رانا نديروه، خاصة في الفئات الشبابية. Puisque راك تطرقت على كل حال الفئات الشبانيه، راك تقول بزاف des clubs ما داروش رانا نديرو pour le moment. واش رانا حنا نديرو؟ Voilà، واش راكم ديرو؟ هذا مانيش نحكي على نفسي، نحكي حنا كطاقم مسير وطاقم اداري، فهمتي بقى؟ يعني نحكي يعني حنا كفريق. Justement، la question ديالي واش درتو يعني les catégories jeunes، واش درتو لهم pour le moment؟ Ce qui concerne l'infrastructure. Non. عاودنا جددنا ال terrain فهي بتاع un terrain artificiel avec des tribunes métalliques. Au futur proche, on va construire une vingtaine de chambres pour les mises au vert, pour, comment dirais-je, les stages, pour nous et pour d'autres clubs. Ça veut dire c'est des rentrées pour le Nahl. ندخل للنهل. درنا côté récupération sauna, bassin, عاودنا جددنا les vestiaires avec une petite clinique اللي يقودوها un professeur et deux docteurs et un et deux kinés. Non. سامحني كمال نقاطعك برك، راك تقول عاودنا وجددنا، يعني كملتو c'est bon tout est fini وما يعني راح تعاودوا، ماشي عاودنا، راح تعاودوا ان شاء الله. جددنا nous sommes en train de faire les choses. D'accord, donc مازال يعني مازال ما تكملتش الحاله. D'ici maximum 3 semaines ان شاء الله يكونوا واجدين. ان شاء الله. وهذا المشروع يعني خاص بالنادي ولا؟ نحمس ليكم انتم ك comment dirais-je كاذاعه تاع نصر حسين داي، تفضلوا جي تزوروا le site، هذا بيا يعني تزوروا. ان شاء الله. على كل حال احنا كنا التقطنا، على كل حال احنا على كل حال كنا التقطنا بعض الصور ودرناهم على كل حال في la page ديالنا. Juste une rumeur اليوم اللي خرجت يقول لك باللي هذا مشروع تاع وزاره الشباب والرياضه، يعني هي اللي الداعم. Est-ce que راك d'accord مع هاد la rumeur ولا est-ce que tu confirmes ولا tu وكان راك تبع يعني مليح مليح وتقرا الجرائد، كنت تقرا على واحد في بدايه هذه الاشغال خرجت la rumeur، ماشي البارح، ça fait bien longtemps، غير بدينا في الانجازات هادو خرجت des rumeurs ال ministère، خرجت des rumeurs l'APC. Eh bien, j'ai bien répondu dans tous les journaux. عاودت جاوبت على في كل الجرائد وكانت الإجابة تاعي واضحة. فهمتي باه اللي تقول فيها ديما لا وزارة ولا ولاية ولا دائرة ولا APC اللي حطوا مليم ولا كما نقولوا دينار واحد في هذا المشروع. هذه من الاموال تاعنا الخاصه حنايا مع الناس هادو اللي دخلوا معنا des actionnaires جدد. وجاوبت في الجرائد، لا تبعت الجرائد اللي كنت جاوبت فيهم على هذا السؤال ووضحت فيها كل الامور. D'accord. على كل حال كي تقول لي جاوبت في الجرائد، احنا على كل حال la page ديالنا les plus كيما نقولوا على كل حال les fans ديالنا يقدر يامن بواش يقرا في la page ديالنا وما يامنش في واش كاين في الجرائد. هذه يعني هذه معلومه على كل حال، فهمتني. انا واش une autre question، انت قلت tout à l'heure باللي درتو غلطات يعني بنيتكم. C'est vrai، حنا على كل حال انا ك admin في la page انا نقول لك باللي صح درتو غلطات en ce qui concerne la gestion. انا je te reproche jamais l'amour ديالك le club نهد. على كل حال même les supporters اللي في la page راهم اللي راهم contre كمال سعودي يقول لك حنا نستعرفوا باللي كمال سعودي يحب النهد، c'est un supporter avant tout. وعلى كل حال هذه مقوله ديالك مشهوره قلتها في كاع les télévisions باللي انا شاعر انا voilà. عندنا حنا ce qu'on vous reproche, c'est la gestion. انا واحد نقول لك بلي la gestion تاع كمال سعودي ما كانش تعجبني vis-à-vis يعني les joueurs، يعني en ce qui concerne التعامل ديالو مع les joueurs ولا مع يعني les entraîneurs. شفنا par exemple يعني كانوا هناك سبعة او ثمانية مدربين. يعني حاجة ما تشرفش ال club ديالنا. شفنا ايضا باللي كانوا بزاف les joueurs اللي جبتوهم وما عطيتو لهمش même pas la chance، ومن بعدك في الميركاتو راحوا، خليتو لنا sans arrière gauche pendant un long moment، فهمتني؟ يعني هذه داخله في la gestion. Je peux vous répondre. Bien sûr، تفضل. Concernant votre question, la mal gérance, je me rappelle de votre là كي يقول لي tu as mal géré le ناد، هو يدير 40 مليون من عند الناد وخدام، يقول لي علاه راك تعرف gérer، بصح هو يخلص من عندي. Non، انا je vous réponds، حنا كي جينا للناد، je pense que tout le monde est d'accord، حنا كي جينا للناد الفريق هذا ماشي لقينا فريق عنده لاعبين، فهمني كيفاه، وعنده les moyens. جينا ولقينا محكمه. كيفاش محكمه؟ محكمة يعني كي حتى يا ناس الفريق تاعكم راح يروح وما كان حتى واحد يتحرك. Malheureusement كاين des cons، هكذا اسمح لي نقولها بالعباره هذه، فهمني، كاين ناس جو واحد كيما انايا، فهمني كيفاه، مشاو بقلبهم، داروا مع الفريق، نمشيو مع الفريق وما نخلوش يضحكوا علينا الجيران. الناس لازم تنسى، il faut pas oublier. انا باش وصلت ليها ما وصلتش ليها هكذا خويا. انا ما قريت كرة قدم، ما راني لاعب، ما دارت لي اسم النهد، ما دارت لي الفيلات، ما نعرف ال football. نعرف ال football كيما تتعرفوا، شوف 90 دقيقة من ال terrain هكذا فريق رايح. جينا، فاهمني كيف اخويا، الفريق هذا ما لقينا فيه والو، ونتحدى اي واحد يقول لك لقينا فيه. يعني ابسط شيء هي c'est quoi؟ C'est الكره، le ballon بيما ما لقيناش بالون، ما لقيناش. يعني نهضر لك هكذا، يعني فهمت كيف، باللغة هذه، فهمت كيف تفهمني، التريكو ما لقيناش، ونقولها ونزيد نعاودها. ماشي قال جينا حنايا عطاونا شركة لاباس بها وقالوا لنا تفضلوا gérer. Non خويا، جينا لقينا الحالة مطلوبه partout، وزيد le manque d'expérience تاعنا encore، زيد l'entourage تاعنا، l'entourage اللي كانوا معانا في ال football هذاك الوقت كاع خداعه، الى يومنا هذا مازال نتخدعوا. فهمتني واش حتى نوصل له؟ الى يومنا هذا مازال نتخدعوا، وخدعونا وكلخونا ونقولوا لنا الحمد لله. الناس كانت رايحة faillite، هذه الناس اللي ما تعرفهاش، الناس كانت رايحة faillite. كانت يا ناس ما بليس بقات 2 semaines، 2 semaines باش تبدا ال championnat، واحد مات، واحد ما جاش الفارق. تكلنا على راسي. انا اليوم نقول الحمد لله، الحمد لله. انا شخص نقول الحمد لله. يعني جيرينا كيفاش جيرينا، يعني avec le manque d'expérience، avec الخلاط اللي كان كاين، avec الناس اللي كانت تنهش وتاكل في الناد، وهما يبينوا لك بهم احبابك وصحابك ويحبوا الناد، وما كاع مصلحتهم ال football هو اللي كان يعطيهم. ما يقدرش يكون صاحبك، خاطر نتايا غدوه لو كان فيه الخدمة وتعرف الخدمه، الناس هذوك كاع تحاوزهم. نعطيك le résultat oui، la preuve، 34 on n'a rien fait خو. مانيش زعما نشتم في الناس، كاين ناس اللي داروا اسم الناس وكثر خيرهم، بارك الله فيهم، mais الانسان ما ينساش. يا ناس نعلو بليس، faut analyser les choses. 34 ما دينا والو. علاش ما دينا له؟ Avec les armadas اللي كانوا عندنا، avec les ماجر، les فركاني، les جزيري، وخلي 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 وخلي، ما ديناش وما كاش منها، ما تديش. انا chaque fois نقولوا من quartier في الصحراء واسمو بنيتوه دا la coupe ماهوش exister. Comment ça se fait حنا ما نقدروش ندير؟ ومن بعد تفيق باللي عيبنا، كيما نقولوا النهد اللي هلكوها هلكوها ولادها. حنا هلكناها، حنا هلكناها. هاو le problème. وكيفاش يقولوا dans une guerre، في حرب، الشيء اللي صعيب ماشي الحرب contre l'ennemi، كي تكون عندك la guerre civile داخل عندك، c'est un genre de guerre civile، راك تحارب في ناس ياكلوا معاك ويشربوا معاك، راك تحارب في ناس تخدم معاك وهي تخدع فيك، تخدع في الفريق. وهاد الناس مازالها في الفريق الان. تعرف على حسابك انت، على حسابك، الناس هادو اللي تجيب الاموال ولا الناس هذه اللي عندها الاموال، لو كان شافت يعني l'entourage انسان، ناس تجي وتعاون الفريق. Comment dire, rencontrer des problèmes تاع الصح. Si je commence قولي خويا هذاك ما عندكش مركز الصبر. Comment dire, rencontrer des problèmes تاع الصح تاع النهج. قولي خويا هذاك كيفاش ما عندكش مركز السكر ولا هذه نهار كي يوصل joueur junior وين وصلت النهج يعني، وهي مش من اليوم، انا 20 سنة الحكاية هذه. توصل النهج وين junior يجيسب المدرب تاعو قدام باباه، تروح تهضر يجيبوا لك العرايه، يجوا يضربوا معاك، تاع ماشي مليح. وين يوصل انت un junior يجبد موس على مسؤول، وين يوصل كولونيل يعيط لك ويهدك، يقول لك تشد لي وليدي ولا ندير لك ونعمل لك. وين يوصل عندها زوج سمانات، وين يوصل divisionnaire يقول لك باللي دخل لي وليدي ولا نعمل لك ولا ندير لك. وين يوصل un junior راهو في ال banc remplaçant، يدخل خوه les tribunes ويجي مع العرايه ويدخل يضربوا l'entraîneur. وين كانوا هاد الناس فهمتي؟ على واحد ما ناض، على واحد ما هدر، على واحد ما وقف. خير وسالي عندها رجالها وناس عندها رجالها، على واحد ما ناض، على واحد ما وقف، على ناس كتشوف المنكر ما تهضرش. وهاد تقول بلي هاد يعني هاد الناس الخلاطين مازالهم. لا حيد يا خو، انا je suis pas bon pas je suis correct. انا اللي دنا لله نطير له راسو خويا، هكذا بهاد العباره. كان كولونيل، كان général، كان commissaire، كان عريان، كان واش يكون. وصلنا للهدف تاعنا الحمد لله. La preuve شحال عندنا حنا الناس la liste تاع les espoirs ولا تاع les juniors يتحطوا في les journaux، قال voilà ها هي la liste، تفضلوا شوفوا. Mais tout seul خويا وحدك ما تقدر دير والو. انا نقول لك صاحبك يخدعك اللي معاك يا خو. الناس باعونا les matchs، ناس معانا باعتنا، لاعبين معانا لا باعونا. اخ كابان، انا نولي على كل حال السؤال ديالي، parce que السؤال ديالي يعني مازال ما جاوبتنيش عليه. هي la gestion تاع كمال السعودي envers les joueurs et les entraîneurs، يعني هذوك les changements تاع تقعد تبدل في les entraîneurs وتبدل في les joueurs. Il faut pas oublier بلي l'année passée حنا حبسنا اخي الكريم، حبسنا pendant 2 mois وقلنا اللي يحب يجي مرحبا به. ما لازمش الانسان ينسى. Encore une fois اخي قلت لهم ديروا تيليتو، روحوا تخلصوا واسمو l'engagement. Il faut pas oublier. انا je suis pas con باه نوصل في les journaux نقول لهم نتحدى اي واحد يجي يشدها. Je suis convaincu اللي جازو كاع تاع كروشهم ما يمدوش لله يدوا منا. حنا حبسنا اخي الكريم، حنا حبسنا العام اللي فات pendant 2 mois، ما جا حتى واحد. يا قال لك سوسو، قال لك سيدي علي كويره تيجي، قال لك فلان، قال لك فلان، سنينا سنينا سنينا. العام اللي فات هذاك ال recrutement تاع العام جا حلو يشري. ال recrutement تاع العام اللي فات كي بدينا من بعد حبسنا، ما درناش وحدنا، لحلو دار، هذاك سوسو دار، واسمو حنا درنا، حنا شدينا في الخدم. اللي باقي جدد la majorité تاعهم recruté هم لحلو على اساس هو راح يدينا له النهج. Le temps il a pas place، فهمت كيفاه. ومن بعد جابوا سوسو وسوسو والحبيب، سنينا تاع رياضيه. On a commencé pour commencer et on a déclaré ça dans les journaux كاع يديك العام اللي فات بلي بدينا باش نبداو. Donc كي بدينا الله غالب، des fois القلب ما يخليكش، فهمني كيفاه. رحنا جبنا un bon entraîneur، on a investi sur un entraîneur، on a commencé، بدينا bien championnat الحمد لله يا رب العالمين، صح ولا لا؟ لا. صح كاينه. ومن بعد انت l'équipe تاعك رابحه 4-0 تسبوهم، l'équipe تاعك راح premier match رابحين نسبوهم، مكلاسين premier في ال classement يسبوهم، يكلاس مكلاسين deuxième قبل ما يبدا الماتش. علاش؟ ولا هذا هو الحب تاعك. ما تحبش كمال السعودي اخرج برا سب كمال السعودي. وعلاه تسب كمال السعودي؟ او رابح 4-0 وصفق ليا، كاين خسر سب ليا، علاه؟ تاع بريس. هنا الناس فهموا باللي كمال السعودي الافكار تاعو ضد التشيكا، ضد الرشوه، ضد المعرفه، ضد اللي يقول بلي النادي تاعنا ورزقنا، فاهمني كيفاه؟ ضد التفكير هذا. C'était une révolution اخي. واش la révolution كانت؟ C'était une révolution c'est bon. اليوم اللي عنده في رجله مرحبا به. اليوم رانا نصلحوا بالعقل les choses. وما تنساش حنا en parallèle يا اخي الكريم، ما نعرفوش بالون كنا تسمى رانا حنا au même temps نتعلموا، au même temps كنا نديو l'expérience تاع السرار باش دا كي تضيع 10 ans وهو président باش دا son premier titre. على كل حال صغار، على كل حال كان صغار كان في ال milieu، صغار كان في ال milieu footballistique، c'est un ancien joueur. على كل حال صغار c'est un ancien joueur وكان في ال milieu footballistique. وريح 10 ans باش دا. صافي هنا نهضروا على la continuité تاع le travail. بصح انت دوك اليوم تجيب les entraîneurs غدوه تبدلو، تجيب des joueurs à chaque fois تعاود تبدلو، ما كاش la continuité. اي جودي il nous a trahis، واي جودي جاب لنا السبه هذيك même حطها في الجريده، قال لك انا j'ai jamais vu des supporters pareils. رابح 4-0 يسبوني، مكلاسي premier يسبوني، قال لك انا je m'en vais. جاب لنا هاد السبه، هو السبه هذه اللي جابها، احنا على بالنا ماهيش هذيك السبه، راك فاهمني كيفاه؟ هي حكايه تاع الصوار دراهم، عطاوني 200 مليون ولا 250 مليون راح نمروك، mais هو جاب لنا هاد السبب، قال كيف انا نربح ويسبوني، انا مكلاسي premier ويسبوني، راح اي جودي. ومن بعد كنا خلاص كنا يا اخي الكريم ما تنساش ملي بدات ال championnat واش من entraîneur راح تلقى هذاك الوقت، واش من المدرب اللي راح تلقى بدات championnat 10 ماتش ولا 8 ماتش خلاص بدات ال championnat، واش من مدرب؟ ما راحش تلقى مدرب. قبل اي جودي malgré tout كلامك هو الكبير، اتصلنا بن زكري وعطينا له 100 مليون، il n'a pas accepté، il a choisi خير شلف، خاطر عطاو له 120 مليون وعطاو له هذاك l'adjoint تاعو بالعرج، عطاو له 20 مليون ولا 30 مليون. حنا on n'a pas accepté بالعرج، نعطيو له 30 مليون 40 مليون، قلنا له تا نعطوك 100 مليون y a pas problème. هو il a choisi واسمو مصلحة. اتصلنا بايغيل، قال لك انايا cette année راني جابد على الرياضه، راني je suis dans mes affaires. اتصلنا بمناد، لازم الانسان يعرف هاد الامور، ما جاوناش خلاص c'est bon الناس تخدم، راك فاهمني كيف؟ la majorité يحبوا la stabilité. على كل حال قبل اي جودي كان كاين زميتي وصار لكم un problème لي parce que ما حبش يروح le tournoi اللي اورغانيزاتو la JSMB، هو حب يخدم l'équipe ديالو، حب يدير un stage اللي ما درناش العام اللي فات. هذا العام درناه على كل حال الحمد لله، درنا un bon stage، ان شاء الله تكون une bonne préparation. العام اللي فات ما كانش préparation. Est-ce que ماكش تشوف باللي بالك على جال هذيك la préparation اللي ما كانتش les niveaux تاع le ناد، يعني بدينا bien، كنا classés premiers، après c'était une chute في ال retour في voilà. Donc هنا question se pose، نقولوا باللي voilà c'est في ال retour، يعني y a cette chute، نقولوا باللي c'est parce que on n'a pas fait une bonne préparation physique tout simplement. خويا رؤوف، انا راح لك الحكايه تاع زميتي هكذا. زميتي انا ريحت ونيغوسيت معاه وعطينا له دراهم avance. Donc زميتي قال لك حنايا قلنا له الاخ زميتي si tu veux partir en Tunisie تفضل، حنا نخلصوا stage تاع la Tunisie وروح هكذا y a pas problème. قال لك non وعلى la Tunisie وعلى هكذا وعلى هكذا وعلى هكذا. قال لك مالا نروحوا لفوردلو، فوردلو كان hôtel و stade تم. قال لك بصح تكونوا لي la chambre، بصح انا ما نباتش في la chambre، فاهمني كيف اخويا؟ Non tout d'abord عنده le problème تاع في النهد هو عنده le problème كي يروح يبات maison vert ولا يبات pendant le regroupement هكذا. Donc العشيه من ذاك عيطولنا لبجايه، قال لك كاين قال لك واسمو ناسي comment ça s'appelle كابريتور، قال لك حنايا انا نخلص لكم stage لقلاق مسيو لقلاق، هاك انا نخلص لكم stage و même temps كاين سان اللي كان فيها JSK. محمديه، بجايه، non، l'essentiel عيطنا له، قلنا له voilà، ماذا بينا احنا نروحوا لبجايه. قال لك non، كيفاش نروحوا لبجايه يا خويا؟ باطل وعندي des matchs، pourquoi pas؟ انت راك خالص خويا، قلت لك روح ليك، تروح ليك، تروح ليك، راك خالص، انا نوفر لك الامكانيات، صح ولا لا؟ لا خويا، هو ما حبش. انا عيطت له. بصح كمال، تلعب les matchs sans préparation physique؟ لا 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 لا، كنا بدينا خويا، كنا بدينا. صح، le stage تاع فوردلو c'est pour la préparation. كنا بدينا في الصوالي في سيدي فراج، نسيت، كنا بدينا. Non، donc chaque يا خو avec parler c'est très facile، الهضره c'est très très facile. هاكي تبدا تجبد دراهم من جيبك وتخرج، فهمني؟ هذيك هي الواعره، هذيك هي الصعيبه تاع الصح. هاكي تخلص stage 200 مليون، تخلص ال joueur 200 مليون، وتخلص وتخلص تخلص، وانت ما وراك لا ولايه، لا sponsor، لا APC. ما راكش كيما d'autres clubs اللي كما كينوض ال supporter ويقول كلمتو لازم توقفوا مع الفريق، فهمني خويا؟ C'est très difficile، خاطرش نرجعوا d'autres clubs، فهمني خويا؟ غير هنا وهنا، هذه الاربعة تاع البارح عطاولو العام اللي فات 6 مليار، 6 ملاير باش طلع. هذا العام قالوا 10 مليار ولا ما نشدش، فهمني كيف اخويا؟ لا ما عطاوناش. حنا في 4 عطاونا 3 مليار، 1 مليار داوا السياسة و 2 مليار دينا حنا، تقاسمنا les dirigeants وعاودنا investi ناهم في الشركه. ما حطنا جبدناهم من جيب la droite حطيناهم في جيب la gauche خويا، ودوكا راهي في التريب ولا ما نشافوا الراعي. Donc مع كي تهضر، كي vous posez des questions، لازم vous posez des questions وتعرف les moyens تاعنا، تعرف les moyens تاع النادي واش كاين. ما تقدرش ت poser لي la question ودير لي حساب تاع l'USMA ولا حساب تاع JSK ولا حساب تاع مولوديا، راه فاهمني كيف؟ هذه هي الحكايه. انا نقول لك انا début saison 150 مليون، deux syndicats في ال journée بهدلتهم، 48 ولاية تسمع، ديروا تيليتون يخلصوا l'engagement، واحد ما جا، فهمني خويا؟ فهمتك الاخ كمال. باش نخلو شوية الاخوة اللي معانا ي poser لك شوية les questions باش يتدخلوا شويه، يعني راه معانا فرق بوهني، بالك حاب يتدخل. السلام عليكم. السلام عليكم. صح يا كمال، حبيت ن poser لك question، انا اللي مازال ما دخلتليش في راسي، كيفاش النهد complet، نهد اسف، علاش ما جا حتى sponsor؟ كيفاش النهد complet على ما جا حتى sponsor؟ اه. شوف انتيا، علاه ما جا حتى sponsor وعلى النهد مليون جا sponsor؟ من وقت النهد، من وقت الخليفة ما جا حتى واحد. النهد وقت خليفة ما جا واحد، جاو الملاير في وقت خليفه، بعد ما كاين والو. خلينا احنا ما نحوسوش على les sponsors تاع الملاير، نحاولوا les sponsors حاجة قليله تاع قيسنا يا سيدي. يا معليش. حاجة تاع الملاير ما نهضروش. Supporter يعمر ستاد معني مليحه. انا على sponsor كيفاش يجي؟ Sponsor يجي يحسبها marketing خويا، يشوف المنطقه، par exemple او sponsor une équipe، يشوف المنطقة اللي تقدر ديرو la publicité، شحال la surface تاعها هكذا، يشوف le nombre de supporters هكذا خويا، يشوف ولا عنده 5000 ولا 10000 chaque semaine ولا عنده 20000 هكذا خويا. هاني معاك. معايا. ومن بعد il fait ses calculs، كلام كواليتي، il fait ses calculs هكذا. Il fait ses calculs، يدير حسابو الناس يجوها 500 واحد، يجوا كاع يسبوا ويطيحوا ويروحوا، فاهمني كيفاه؟ علاه يجي؟ جانا الشروق العام اللي فات، الناس ما عجبهاش الحال، صرا مشكل معاه، بصح حنا الله غالب، حنا on a besoin d'argent. بصح هذاك الشروق هذاك هو هذيك هي la première faute اللي درتوها، الغلطة الاولى اللي درتوها تاع الشروق، هذيك اللي خسرتو بها public كبير تاعنا. Par rapport à vous، par rapport à vous. ماشي ليا، par rapport. يا فاروق، فاروق، فاروق خويا. انا. في الثوره كاين ضحايا. Bien sûr. كاين ضحايا، يكذب عليك؟ في الثورة كاين ناس des innocents يروحوا، هذه هي. انت منا خويا. نسمع، راني معاك، راني. صح، التضحية تاعك والتضحية تاعي والتضحية تاع فلان وفلتان، هذيك اللي تجيب ال résultat au futur. هذيك هي، خاطر لو كان ما تكونش تضحية ما يتسقمش الفريق ويريحوا هكذا الافكار، تريح هكذا الناس ولا pire، راك فاهمني؟ هذه هي. غدوه انا نكتب عليك، انا نجي هابط على lycée عيشه نشوف هذاك مسكين paralysé. يا اخي ماشي في وقتي، كنت وقتي مازال ما زدتش، mais بصح نحسها فيا، نحس روحي انا مسؤول عليه هذاك الانسان، وكي نشوفه هو اللي يدير لي ال courage. انا كنت لي اخي ستبوني في يما خويا، قلت له انا نتسب في يما، بصح على بالي على حق. كي يشوف هذاك الانسان مسكين paralysé، هذاك هو اللي يعطيني ال courage. هو il a sacrifié، انت tu as sacrifié، فلان، كل واحد باش sacrifié. ما نقولش ما كاش ناس، كاين ناس ملاح وناس عندها ناسها، فاهمني خويا؟ mais التضحية لازم يكتب عليك، تغلط فيا وانا نغلط فيك وهذا يغلط في هذا، فهمتني كيفاه؟ mais تتصفى تتصفى تتصفى، sinon غدوه من غدوه قال انا خويا ضحيت وانا ضحيت وانا ضحيت باه وصلت الناس لهاد الدرجه. le but تاعنا c'est commun، الهدف تاعنا واحد برك، الواحد كيفاش يشوفو. peut-être ما كاش la communication، peut-être les rumeurs، فهمني؟ peut-être je sais pas انايا، الناس تدي وتجيب كيما تحب، وهذا c'est très important. المشكل يا كمال، حنا نستعرفوا باللي البيرو تاعكم هدايا. تاعنا. تاعكم، البيرو تاعنا. تاعنا، même تاعك، donc سيبورتينا تاعك. ما يهمش، ça façon de parler. المكتب هدايا شاهدوا باللي هذه الاموال وفرها للفريق ملي جا هو يوفر، ملي جا هو يوفر في الاموال هدايا. بصح المشكل احنا على بالنا باللي كل خطره كاين غلطات. est-ce que هاد الغلطات هادوما يزيد، est-ce que فاسيتوهم ولا يزيدوا يتعاودوا، يزيدوا كل عام le même problème؟ شوف، انت حبيت نسقسيك، انت d'après دوكا après 3 ans راك تشوف amélioration، راك تشوف تحسن، راك تشوف تحسن؟ كاين تحسن، بصح مازال كاين اللي غلطات toujours مازال يتعاودوا. exister، شكون اللي ما يغلطش؟ حناشي عنده 22 سنة في ال JSK خويا، عباك شحال جاب من titre؟ c'est في l'Afrique نحسب c'est le club le plus titré في l'Afrique، ويغلط. شكون اللي ما يغلطش خويا؟ بصح لازم الغلطه خطره. زوج يغلط. شوف، واش ما يغلطش؟ واش ما يغلطش؟ اللي ما يخدمش. اللي يخدم يغلط. خاطر ال football هو يديفلوبا وما يبانو فيه شوفات وما يبانو فيه عقليات وما يبانو، فهمني كيفاه؟ à chaque fois tu découvres les choses، كل حاجه، كل خطره تبان لك حاجه، كل خطره. انا شخصيا باش تعلمت l'entourage تاع 3 سنين وانا نتسمى، انا باش تعلمت الحيلة تاع ال joueur، انا باش تعلمت كيف ال joueur نتايا راح يمد 20 tricots les supporters باه يسبوا l'entraîneur، فاهمني كيف؟ باري انا ما كنتش فايق لها، انا والله ما كنت فايق لها. كي يوصل نتايا، نعطيك مثال، كي يوصل ال joueur يعطي تشيبا les administrateurs باه en cas يمونكي ما يبيعوش، يعطي تشيبا للطبيب باه en cas ما يحب يفيس ما يلعبش، فاهمني كيفاه؟ يحب يفيس ما يلعبش. معروفه. انا ماشي طبيب. انت كي يكونوا عندك les moyens، فهمني خويا، الطبيب ندير له طبيب، police des polices. وهاد الناس، فهمني كيفاه؟ هاد الناس كاع متفاهمين. دوك نقول الناس صاري فيها الناس، دوك انا فاهمك هكذا بكل صراحة هكذا، واللي عجبو الحال عجبوني، ما عجبوش الحال. الناس سلسله من بكري، هما يخطفوا، يسرقوا، ينهبوا، الرشوه، تشيبا، المعرفه، راك فاهمني كيفاه؟ هذه يخبي عليها هذا، هذه يخبي عليها هذا، وانت في وسطهم، روح انت في وسطهم جاي تخدم، وقاعد تشوفهم صحابك وقاعد تشوفهم ولاد فاميليا. وصلت يا اخي، اسمع يا خويا، وصلت catégorie junior العام اللي فات 93 licences. انا نطلع نكونترولي début saison كان 25 licences، في وسط la saison نروح نكونترولي نلقى 93 licences خويا. الناس دير les licences بالتشيبا بالمليون، ناس تلعب ولادها بمليون، مليون و500، يعني بليس يا اخو. انا راح نخدم لهم وحدي؟ لو كان ماشي انت تعاونني وهذا يعاون لهم وحدي. le problème jusqu'à maintenant كانت تمشي هكا. la conclusion. اللي كاع كانوا راضيين، ما المسؤولين كانوا راضيين، كاع كانوا ياكلوا، انت تدي حقك وانا ندي حقي وهذا يدي حقه وهذا يدي حقه ورانا راضيين، والشعب راه راضي، ماهوش يدي فليكيت، او راضي ويصفق، دير له ما تربح له CRB برك، او راضي. ما فهمنيش، حبيت انا نوصل لك c'est pas facile فاروق، ماشي سهله، ماشي سهلة كما كنت تشوف فيها، خاطر انا هكذا كنت تشوف فيها الناس واعره. انت اليوم سيد نتضارب معاه وغدوه نروح انا نشيت له، على جال الناس نروح نشيت له، خاطر عنده حاجة في يده اللي الناس تحقها. هذا comment tu expliques يا خويا؟ انا بوديسا سبني قدام l'Algérie كاع، يما تسمع، بابا يسمع بلي انا سكاج هكذا خويا، ومن بعد انا نجيبو للنهد ونحميه ما يروحش. هاي comment tu expliques؟ والله ما بصح كاينه حاجة والله ما نتفاهم معاه. كمال. فاش تفاهم معاه dans ce cas-là؟ فاش تفاهم معاه؟ انت رجعته. انا نتفاهم معاه، نتفاهم معاه خاطر متاكد باللي الانسان هذا ما هو تاع رشوة وما راهوش تاع معرفة. donc واحد ما راهو تاع رشوة وماشي تاع معرفة، même يغلط راني معاه، خاطر ما راحش يغلط عن قصد. ما فهمني؟ المشكل اللي يغلطوا عن قصد، اللي يغلطوا بيدوا مصلحتهم، فهمت، ويهلكوا مصلحة الله. Il est là le problème. فهمني كيف؟ هنا راح ن poser لك une question. تفضل خويا. يعني في هاد الايامات الاخرين كانوا بزاف على كل حال des jeunes joueurs كانوا يبعثوا لنا في la page ديالنا، يسقسيونا، يقولوا لنا voilà وقتاش les dépistements تاع les jeunes منا. حنا كنا عرفنا على كل حال مع على كل حال عندنا des admins اللي متقربين ليكم وكانوا يجيبونا على كل حال الاخبار، كانوا يقولوا لنا باللي بوديسا يعني راح يعاود كاع les catégories، راح يدير يعني هو اللي راح، ما كانش même pas des dépistements، هو راح يروح يشوف يعني في جوار واحد اخرين، يشوف بالك في الحومه، في هذاك في d'autres clubs هكذا، يشوف ويجيب des joueurs. يعني اليوم وين راه يلحقا هاد يعني les catégories jeunes، وين راهم لاحقين؟ est-ce que يعني كاع les catégories راهم c'est bon clos، كاع les joueurs حاضرين، كاع les postes يعني فيهم des joueurs، ولا est-ce que راه الحالة ما يعني ماهمش واجدين، يعني فئة الشبانيه ماهيش واجده؟ Non، donc pour commencer نبداو بالفئات الشبانيه. هكذا الفئات الشبانيه، نهضر لك على les athlètes. يعني من قبل راني قلت لك انا jamais شفت une catégorie يديروا فيها 93، فهمني كيفاه؟ donc حنا les athlètes تاعنا شكون؟ Tout d'abord la majorité، je parle de la majorité، ولاد les dirigeants، anciens dirigeants، ولاد les anciens joueurs، ولاد les entraîneurs اللي في النهد، ولاد comité supporters، فهمني كيفاه؟ وليد فلان فلان وفلان. يا ربي chaque catégorie. انا العام اللي فات مانيش عارف ولا كانوا عندكم معلومات، كنت نتبع les minimes، les cadets، les juniors pour apprendre، باه نشوف. خاطر انا فقت باللي سبب من اسباب النهد باش تطلع وتهبط هذه الفئة الشبانيه، c'est l'entourage تاعها، فهمني؟ هو اللي يقدر يطلعك، هو اللي يقدر يهبطك. خاطر يعني قلت لك شكون هما les parents تاع les athlètes، تاع les joueurs، الفئات الشبانيه هما النهد، فهمني كيف اخويا؟ Donc j'ai commencé à suivre les jeunes، les minimes، les cadets. على بالي بلي chaque catégorie عندنا أربعة خمسة maximum، اللي باقي كاع ما كانش. أنا تبعتهم شخصيا، أنا شخصيا تبعتهم. شوف وزيد نقول لك اللي عندنا، اللي كانوا عندهم ملاح، généralement هذوك اللي جبناهم، surtout هذوك les cadets، généralement اللي جبناهم من عند البراعم، ماشي تاوعنا حنا. خاطر les entraîneurs تاعنا ما كانوش يخدموا، يعني les entraîneurs تاعنا كانوا يدوا في تشيبا، وقلتها à plusieurs reprises، كنت نقول فيها les entraîneurs تاعنا كان يحكم joueur. ويعني pour vous expliquer leur politique، نقول لك واعرين فاروق، تصنت لي مليح يا فاروق. L'entraîneur يروح عند joueur junior يقول له انت، يروح لحومته يقول له انت tu es un grand joueur، خدام ولاد حومته. هو داك السعودي اللي ماشي مليح، هو علاه؟ هو بياكل في تشيبا، ولاد حومته يسمعوا بلي هذا ال joueur مليح، تسمى دار groupe باه يحمي روحو. Imaginez انت 25 joueurs ولا 30 joueurs، يروح كل واحد يروح لحومته ويقول له فلان وانت grand joueur وانت grand joueur وانت grand joueur، هو ويتشيبي en même temps بابا هو يخلص، فهمني كيف؟ ويدور دار لك groupe، دار لك 300 400 واحد contre عليه، على خاطر، فهمني كيف؟. نتايا كي يوصل يا الاخ الكريم، اسمعني يا فاروق، كي يوصل joueur يجبد موس، كي يوصل joueur يطيح ال DTS تاعو، كي يوصل ال joueur يدير هو l'effectif l'entraîneur تاعو، كي يوصل ال joueur يسب المدرب تاعو قدام باباه، كي يوصل ال joueur يقول لك النادي تاعنا رزقنا خويا، كي يوصل ال joueur يقول لك تاعنا ودز معاهم تاعنا الناس، شكون نتوما؟ انا جيت من tribunes وانا جاي نصفي يا خو. كيف انا هادو؟ فهمني برك، كيف هادو تستنى منهم يقدروا يكونوا حاجة ولا يخرجوا حاجه؟ مستحيل. وشكون المدربين تاعهم؟ ولاد الناس، ولادها اللي عطات لهم الناس، اللي لبستهم، اللي دارت لهم الاسم، اللي داروا بها تاويل وقعدوا يديروا بها تاويل. انا récemment برك، récemment جيني affaire هكذا، حبسوا له وليدو ما عندوش بلاصتو، بابا يجرى جرى جرى حتى واحد قال لنا واحد كان يمد زوج مدربين يعطي لهم شهرية تاع 4 ملايين. يعني بريس يا انا هذا minimes، cadets، juniors، espoirs، شكون راك في المدرسه، سنة اولى، ثانيه، ثالثه، الرابعه، الخامسه، تقرا مليح تفاصيل، ما تقراش مليح ديرو doubler. ما قراوش ولادنا مليح ولا غير والديهم كانوا يرشيو باه يباسيوهم. la preuve، عطيني انت لاعب espoir يقدر يلعب senior، عطوني لاعب واحد، والله والله عطوني لاعب غدوه senior la dernière licence، عطوني كش واحد برك تقول لي هذا لاعب ويقدر يلعب مع ال senior، والله واحد ما يقدر يلعب فيهم، جربتهم كاع. l'idée كما l'idée كما l'idée ديالك لحقت. على كل حال نمدو juste la parole الاخ ناسم باش يدخل. تفضل خويا ناسم. معنا، تفضل ناسم. اخويا، عندي juste une question. سمعنا بلي كاين des nouveaux actionnaires اللي هم داخلين في ال bureau، donc est-ce que c'est possible نعرفوا شحال كاين من actionnaires وشحال، si c'est possible d'avoir les noms؟ شوف، les actionnaires، شوف نفهمك، pour le moment je peux pas vous donner les noms، mais واحد 2 semaines تقدر تعرفهم، خاطر يخرجوا في registre commerce هذاك، à chaque fois يدخل un membre، فهمني كيفاه؟ Il y a une modification في registre de commerce، automatiquement يخرج اسمه في registre commerce ويخرج البوار قبل ما يخرج registre commerce، يخرج البوار في journaux، اسم l'actionnaire وشحال les actions واسم الشركه. Pour le moment je peux vous rien dire، parce que نقول لك على خاطر au début كاين ناس كي بدينا حبوا يصابوطيونا، طلعوا عند الناس هادو وقالوا لهم ردوا بالكم وما تخدموش مع هاد الناس وكذا، وهادو الناس فهمت، ما حبوا يحبسوا لنا المشوار تاعنا مع هاد الناس، فهمني كيف؟ باه نرقيو الفريق هذا. C'est pour ça ما حبيناش يتعرفوا الاسماء تاعهم، خاطر il y a une tentative déjà، فهمني؟ كاين ناس اللي حاولت راحت عند هاد الناس وحبوا يوسخوا لنا الصورة تاعنا، فهمني كيف؟ لا ما يعرقلوا هذا المشروع، والحمد لله ربي ما فيه غير الخير، فهمني كيف؟ هاد الناس nous ont fait confiance وبارك الله فيهم وبارك الله فيهم وبارك الله فيهم. هذه ما عارف كيف جابها مع ربي. و les sponsors هاد العام كاين؟ يا خو، انا pour vous dire كاينه une société، بربي ان شاء الله une société وكانت عندنا، فهمني كيف؟ رانا معاها en négociation، بربي ان شاء الله. انا نقول لك 100%، نقول لك 70% راهم عندنا شركة وطنيه. نهار كي تجي الشركة الوطنية كما سعودي يروح وتبقى على اخر ولا ما تبوني. Bon، انا دوكا انا الان انا هضرت لك على sponsor وانت هضرت لي تقول لي كما سعودية راح، donc هاد la société ما راحش تجيكم sponsor، راح تجيكم يعني actionnaire majoritaire. لا، انا شخصيا و les actionnaires اللي معايا والزمير محفوظ encore pour vous dire، parce que هو le majoritaire pour le moment، فهمني كيفاه؟ كان ولد زمير ومن بعد جانا ومن بعد كان quatre actionnaires هكذا خويا. Non، حنايا on aimerait bien يكونوا des actionnaires majoritaires. انا نحب الناس، فهمني كيفاه؟ ماذا بيا يكونوا هما actionnaires majoritaires باه ان شاء الله avec une société étatique، بشركه وطنية ان شاء الله ما راحش تعاني، فهمني كيفاه؟ المشاكل الماديه. هو l'idéal ان تكون actionnaire. حنا واش كيفاش نقولوا، المهمة تاعنا. Sponsor يقدر يدير لك غير اليوم وغدوه وراه. Voilà، هكذا باش نتفاهموا يعني. لا لا، حنا le souhait تاعنا المستمعين باش يفهموا bien. حنا le souhait تاعنا يكونوا actionnaires بان كنا. D'accord. كمال، راح نولي لك شوية انا اللور، bon ماشي شويه، شوية بزاف، parce que حنا هضر على la première année اللي جيتو فيها، يعني كان هناك اجتماع، كان كمال سعودي، مناع، بودروايا، كاع كاع جيتو في عام واحد، ويعني العام هذاك يعني كانوا فيه اموال تاني. وشنو كانت la mauvaise gestion اللي خلات النهد ما ترفدش بالراس؟ كنا شفنا فيه تعاقدات عشوائيه، شوفوا شهنون، بوسفيان، كانوا beaucoup de joueurs. انا je vais citer un cas اللي شوية ضرني على كل حال، parce que انا كنت نسويفي تاني les jeunes في هذيك la période. كانوا كاينين يعني des jeunes joueurs talentueux، واللي ما يعني كي جيتو نتوما، c'était la première année professionnelle normalement ولا la deuxième année، كانت فيها يعني القانون تاع 25 licences هكذا. Donc نتوما بدا les recrutements. Bon، انا ما نلومكمش parce que bon كاين على كل حال اللي عندهم des expériences كيما نتايا ما عندكش expérience، محفوظ ولد زمان اللي نعرفو ما عندوش expérience، كان بوطروايا ما عندوش expérience في le milieu footballistique. بديتو تجيبو برك les joueurs، دراهم، يعني جبنا دراهم نبداو نجيبو في les joueurs. كانوا على كل حال des anciens entraîneurs ولا des anciens joueurs في النادي اللي جابو لكم تاني. على كل حال هذه خبايا ما نقدرش نهضروا فيها. وشنو انا الحاجه انا شو انا ما انا نهضر حاجة مفيده، parce que باش ما يعني ان شاء الله باش ما يتعاودوش هاد les erreurs. حنا ماذا بينا كي تكون حاجة نعرفوها نقولوها، وانت ان شاء الله تاني تجاوبنا، وباش يعني الجمهور يرضى على الجميع، فهمتني؟ انا واش انا في هذيك la période كانوا des jeunes joueurs كنت نعرفهم انا على كل حال. ما نعطيكش، قلت لك ما نعطيكش اسماء. حبيت نعطيك نقول لك بلي كاين واحد منهم يسكن في Cité Maya، c'était un très bon joueur. وهذا واش درتو له في هذيك la saison؟ كان يعني l'entraîneur monsieur بوزيني هكذا. هذاك le joueur ليبيريتو كاع les espoirs، هذاك le joueur غارديتوه jusqu'à la dernière minute. غدوه من داك راكو رايحين لتونس، ومن بعد تقولوا الله غالب انا كملنا les 25 licences، ما تقدرش تروح معانا. ومن بعد هذا وين يروح؟ يلقى les portes fermées، parce que علاش؟ كاع كملوا les 25 licences. انا هذا يعني شغل هاد le joueur تصابوطا. هاد le joueur c'était un joueur très bon joueur، يعني même كي كان في la préparation كانوا même des supporters بالك ما يعرفوش، كانوا يقولوا اه والله غير مومن c'est un bon joueur. Le مومن تاع ال joueur اللي جبتوه اللي كان في l'MCO حسبينه مومن، فاهم؟ فهمتني؟ Donc انا par exemple هنا نشوفوا باللي كانوا كاينين des erreurs، و على كل حال ان شاء الله ما يتعاودوش هادو، parce que نشوفوا على كل حال amélioration، وإلا قدرت تدخل على كل حال. Je vais vous répondre. هاي pour le commencement، ما ننساوش بلي حنا كي بدينا كنا واحد une trentaine de personnes. نهار الناس ما كان حتى واحد، راح تومي، راح الجماعه، فاهمني؟ الناس ما كان والو، ما فيها والو. بدينا les réunions واحد 30 بنادم، عيطولي، رحت، من بيناتهم كان بلامين الحلو، قول لي عليه هذاك صالح مطاري، كانوا غاشي مناع كذا. Première réunion، deuxième réunion، la deuxième réunion ديت معايا محفوظ. قلت يا جماعة الخير، حنايا رانا شحال؟ رانا 30 واحد، 200 200 200 مليون ما تضر حتى واحد، ونديماريو هاد الناس هاك، ما يضحكوش علينا الناس. Bon، on a fait dire plusieurs réunions. نهار كي وصلنا la phase finale، ما هيا جبت الدراهم، انا جبت شيك خلصت عليها روحي وخلصت على واحد صاحبي ما نجبدش اسمه. محفوظ قال لي ليا شحال تسحق؟ جبت لي شيك تاع مليار، قال لي ها مليار، فاهمني كيفاه؟ ما نعقل لك انايا نقدر نجيب 2 مليار 800 ونجيب deux sponsors، فاهمني كيفاه؟ لحلو جبت 200 مليون، ومن بعد تيك وصلنا لبلامين. بلامين قال لك انايا انا je vous donne des idées، نمد لكم les idées. Supporter جاي من tribune نجيب 200 مليون، وانت يا اللي تقول انتم اللي خلقتوا النهد، وانتم اللي درتوا النهد، وانتم درتوا l'histoire تاع النهد، تقول لي زيدي. المهم الجماعة elle a décidé que منع هو اللي يكون رئيس، قد كان رئيس وعنده خبره في الرياضة وفي الرئاسه. On a commencé، بدينا recruter. منع هو اللي عيط الجماعة كاع اللي كانوا يخدموا معاه واللي يخدموا معاه، فهمني كيف؟ جماعتو حنايا كنا نتبعو، حنا نتبعو، حنا نخلصو. قال جيبوا فلان جيبوا فلان، قال ديروا فلان ديروا فلان. Même حنا عيطنا وجاو les anciens joueurs، قال باه يعاونونا، قال لك non، حنا نسحقوا le poste ونسحقوا ال salaire. ها واش قالوا؟ ما جاوش. قال لك voilà، نتوما ما تعرفوش، عندكم دراهم يا جماعة الخير. وكان واحد، كل واحد، كل joueur اللي جاونا جاب لنا لاعب واحد وقال لنا على ضمان، كان ما يصرالناش هادشي، فهمني كيفاه؟ وكانوا لاعبين باسماواتهم، يعني فهمت كيف؟ كانوا لاعبين باسماواتهم، des anciens joueurs، وكي جاو وحنا فرحنا. ومن بعد كي قال لك حنا نسحقوا le poste ونسحقوا الخلاص الشهريه، كيما انتوما كتمرمي واحد ما تجي تخلص من عندي من دراهمي انايا. لو كانت عندهم هذيك la bonne volonté، قال chaque joueur جاب لنا un joueur، قال voilà راني جبت لك لاعب وها حطوها على ضمانتي، فهمني كيفاه؟ ما كناش وصلنا لهذه الدرجه، فهمني؟ comme حنا زدنا شفناهم باللي هادو كيف سبحان الله، النهد دارت لهم الاسم، النهد دارت لهم التاويل، النهد دارت لهم الفيلات ودارت لهم الحوانت، يجوا يطلعوا في انايا، فهمتني كيفاه؟ Non، donc رهبناهم اذا تبعناه مانع، هذه c'est une réalité. Au début تبعنا مانع، ومن بعد حنايا واش كان يصرى، يعني question technique ولا question ولا حنا ما كناش نعرفوا، واحد ما يكذب عليه، لا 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 لا، لا محفوظ لا بودروايه، والله ما كنا نعرفوا، شهادة لله. Même ولا غلطنا هذاك الوقت، والله ما يعني غير قصد، صح كنا حنا نتبعوا، كانوا معنا les vautours، حنا كنا نخلصوا. نزيد نوضح لك الصوره، كان ال joueur يجي يديك 300 مليون، غير يخرج يروح يمد 50 مليون تشيبا للناس اللي كانوا يخدموا معانا، يتفاهموا معاهم على برا ويجيبوهم لنا. Donc شكون الضحيه؟ هما ولا حنايا؟ الضحية الكبار حنا هما. اخي الكريم، اليوم انا وصلت لي 3 سنين يسبوا لي يما، خلاص جيت حطيت عطيت الدراهم باه الناس تخلص، فاهمني كيفاه؟ والناس كاع خرجت عليها. و le problème تاع الناس، زيد نفهمك le problème تاع الناس، في les années الاخرانيين كانوا ريكريتيو les présidents، يجي président شد عام عامين maximum يروح، غير يبدا يفيق la deuxième année يلعبوا له برجليه. Il est là le problème. قال voilà الناس اللي كانوا، انا اليوم تاني ما نسامحهمش الناس هذو، خاطر ضيعوا لنا وقت، ضيعوا لنا وقت، ضيعوا لنا عامين 3 سنين. اللي اليوم لو كان في ديك العامين 3 سنين وكان صح عاونونا من قلبهم وكانوا يحبوا الفريق، اليوم رانا وصلنا، اليوم عندنا ستة سبعة ثمان لاعبين ماشي محال يكون في الفريق الوطني، فهمني كيفاه؟ ولا لا ندو شتا titre، عطلونا 3 سنين. هاو il est là le problème. انا هذاك الوقت ومن بعد هذيك la preuve في الميركاتو، انا محفوظ رحنا ما زدناش ولينا الفريق، خاطش كنا نفهموا الفريق يسحق دراهم، جبنا دراهم والفريق راح يطيح، كرهنا رحنا عاودنا رجعنا في السنة الثانية كي طحنا وشفنا الفريق ما راحش يعاود يطلع، راح يزيد راح يهبط. في الميركاتو كان classé quatrième relégable، كانت القطن classée deuxième général وحنا كنا quatrième relégable. عاودنا رجعنا وعاود قنعت، انا قنعت ولد زميري، عاود قنعته لازم نوقفوا لازم دا، وعاودنا تعاوننا بالطريقة اللي الناس كاع تعرفها، شنو الطريقة اللي تعاملنا بها فراغ، وطلع الفريق، فهمني كيفاه؟ والناس هادو كانت عندهم خبره، هادو les vautours عندهم خبره، يقسموا بين les dirigeants، يدي بين dirigeants. انا ما عنديش خبره، بودروي ما عندوش خبره، ما عندوش خبره، يعني الناس هذه كيما نقولوا خدمتهم هذه، c'est leur profession، يعرفوا كيفاش يقسموا، يعرفوا كيفاش يدخلوا دراهم، يعرفوا قسمونا قسمونا قسمونا، وبلا عقل بلا عقل، وربي ماشي يعني شطارة ولا، الحمد لله يا رب العالمين. انا كي نقول الحمد لله يا رب العالمين، الانسان فاق والانسان عرف والانسان شاف، فهمني كيفاه؟ واللي في وقتنا كيما نقول على الشاب هذا، انا شخصيا انا تاني ضحية كيما هذا الولد هذا، هذا الولد اللي خلاوه في la dernière journée ما يقولوا له هاك كوارتك، فهمني كيفاه؟ joueurs، 4 joueurs تاعو اللي تشيبي ويعطوا ليه تشيبا، وانت دير la licence وتضحك كاع. ما فاهمش حبيت نوصل لك. كان وصلنا و les entraîneurs باعوا لنا les matchs عام الهبطه، les entraîneurs باعوا لنا les matchs. يا عالم كبير يا سي فاروق، يا سي ناسين، عالم كبير، عالم كبير اللي علاه généralement تشوف الكره تاع الجزائر كاع راحت، ماشي غير في حسن داي. وشنو حنا on a eu la chance que بدينا نصفيو، خاطر المشاكل هادو موجودين في الفرق كاع، في les clubs كاع موجودين. بصح وراني عنده ال courage اللي يوقف يقول لهم لا لا. فهمتني كيفاه؟ حنايا avancينا دوك بهذه الطريقه، نقي، صفي، تعاود ترجع للنهد صح، ترجع 20 licences par exemple catégorie jeunes. قلت لهم 20 licences، ما يسحقش فوق 20 licences، 20 licences نوكلهم مليح، نشربهم مليح، فاهمني؟ وفي les 20 هادو شحال راح يطلعوا seniors؟ ثلاثة زوج راح يطلع 20. هذه هي. donc الاخطاء كانت قادرة تكون، الاخطاء كانت قادرة تكون، وحنا ما كانش عندنا تجربه. وشنو حنا on a fait confiance في مناع وفي l'entourage تاع المانع اللي جابوا لنا، mais par la suite بالوقت فهمني فهمنا حنا الناس كانت تدينا دراهم، فهمني كيفاه؟ والناس كانت ماذا بها تاكلنا دراهمنا ونحن نركنوا ونروحوا، ويزيد يجي رئيس واحد اخر، فهمني كيف؟ يزيدوا عام عامين ما يعرفش، يجي واحد كيما حنا اللي ما يعرفش ياكلوا له دراهم وهي رايحة. هذه الحكايه، خاطر الناس ما كانتش تمد لها l'APC، ما كانتش تمد لها ولايه. هذه الحكاية وما فيها. l'idée ديالك لحقت كمال، juste ناسم عنده une question، تفضل ناسم. Bon كمال، سمعنا بليك كاين deux jeunes donc formés هنا داهم شارف غير كيما للحراش. شكون هما يا؟ Donc سمعنا قال gardien. يا كوزا، اسمعني يا واسمع. Oui. انا ما نحبش اظني بالاسم، خاطر نهضر بالاسم. OK. خوفنا بالاسم ونقول لك. كاين gard باعوا les matchs للناس بالاسم ونقول لك. اظني بالاسم، شكون هما؟ كاين gardien اسمه ربيعي. ربيعي. تفضل. نعطيك يدخل. على حسب انا، على كل حال هاد les joueurs ما نعرفهمش، قريتهم تسمى في ال journal. وكاين un autre joueur اسمه خنيش ولا غنيش. تفضل. دوك نحكي لك l'histoire تاع ربيعي. قلت لك انا العام اللي فات كان مغامر. كمال، تعيش باختصار. نعم. تعيش باختصار على الوقت. باش parce que عندنا بزاف les questions، même les fans راهم يبوزيو les questions باش نرجع لك على la question تاع ربيعي. انا tellement غاضتني يما ناس تبني يما، رجعت نتبع les jeunes نتبعهم. ربيعي هذا العام اللي فات ديت له contrat لوليدو باه يسينيه، هو باباه كان يخدم عندنا كمدرب هكذا. ديت له ال contrat، قالوا يا ولد سيني لي 5 سنين، انت ماشي خير من حليش وماشي خير من الزناجي وماشي خير من عطاطا، يا وليدي انت راك junior، كان junior هكذا. قلت له هكا عندك شهرية تاع 500 تاع 500,000، وانا على بالي joueur تقول له 500,000 توصل مع 2 ملايين. باباه قال لك ما يسينيش، وباباه حبس الخدمة منه على جال وليدو، خاطر طمعان يديه في اسمه ولا يديه واحد نحاوزو واحد واسمه. نتحداه ناسيه يكون. فهمني؟ خاطر انا نتصل به بالتليفون، وراه الولد يجي سيني، انتوما ولاد الناس، راه وليد الناس، ها هي وراه الولد. باباه راح غادر الفريق، بدا ما حط démission، راح قطع الاخر ما نشدوش وما نزيروش على المشكل تاع وليدو باش يسيني. دوكا فيما يخص حنيش رياض هكذا. رياض pour vous dire، الولد هذا انا نحبو بزاف بزاف، ولد متربي يعرف يلعب وشايفو يروح senior، ولكن رياض عام ما لعبش، عام دار opération، غير كيما دار opération، دار deux opérations. la dernière opération دارها في فرنسا la semaine passée، السمانه اللي فاتت جا وانا عيطت له، عنده الرقم تاعي direct وعيط لي وتلاقى la semaine passée. كيف بدينا la semaine passée ولا ça fait 2 semaines، je me rappelle pas bien، جا ريح تستقبل، واش راك رياض؟ راك مليح؟ قلت له رياض خويا tu vas commencer تبدا مع les espoirs، فهمني؟ باش نشوف الحالة الصحية تاعك. Au même temps, les seniors, le professeur, les docteurs كانوا en Tunisie. كل ما كيجوا عاودوا يشوفوا يعاودوا كذا، فهمت كيفاه؟ ومن بعد كي tu commences petit à petit avec les espoirs، نشوف خويا ولا مليح، ما نقدرش نخاطر بك خويا. داير opération على قلبه. فهمني كيفاه؟ ومازالوا espoir. قلت انا وعنده بلاصتو senior، le seul اللي عنده بلاصتو senior، بصح اللي عام هو مريض. يا اخي دير opération هنا، عاود طلع لفرنسا، وبعد كي عاود جا حكمته قلت له tu commences avec des espoirs. يا خويا انا je vais pas risquer، ما نكذبش على خويا، خاطر اللاعب هذا شحال هو minime هو يلعب، كي وصل junior ولا سمو يفيقوا باللي عنده قلبه ولازم يدير opération على قلبه. انا je vais pas risquer، tu commences avec des espoirs، يشوف وليدي يتحسن، يشوفوا le staff médical تاعنا، خاطر on a un staff qui est très sérieux، فهمني، يدي 60 مليون في الشهر خويا le staff تاعنا médical، فهمت كيفاه؟ هذا قلت كي يدخل من تونس يعاود يشوفوا، ومن بعد بالعقل نطلعو senior نسيوه نشوفوا 10 minutes 15 minutes كيما جاز عليها حليش وجازوا عليها جماعه. هذه الحكاية تاعهم خويا. لا لا، انا تسمى هضرت لك على les jeunes، تسمى هضرت لك en général parce que c'est pas la première fois وين d'autres clubs يدونا des jeunes، تسمى capable يدي لك jeune قبل ما انت ت proposer له باش يسيني contrat، فاهم؟ شوف، لا، دوك انا نفهمك comment ça se passe. Les joueurs اللي شفناهم العام اللي فات ملاح، on a eu le problème يا اخي، الناس ذاك كيفاش يسينيو لهم 5 سنين. اللي حكمنا بايسينا 5 سنين هربوهم les parents تاعهم، واللي ما هربوش les parents تاعهم هربوهم nos propres entraîneurs. هكذا خويا، هربوهم les entraîneurs تاعنا، كانوا يخدموا comme des managers عندهم، يديو الياس ما يديو تشيب عليهم، يديو البلاصة واحدة اخرى يديو تشيب عليهم. كي وصلت لنا يا خويا signer لي دوك، ما حبوش les parents تاعهم يسينيو خويا، je peux rien faire، فهمني خويا؟ اه bien sûr. هذا العام وخرج القانون الجديد، ال joueur كي يكون عندي يدي فريق واحد اخر ندي عليه 50 مليون deuxième division، يدي فريق première division ندي عليه 100 مليون autant que jeune، فهمني اش حبيت نوصل لك؟ donc اللي قلت لك la catégorie تاع الناس، يا ربي يا ربي، كانوا في catégorie jeunes، يا ربي عندك 10 في 300 joueurs ولا عندك 10 ولا 8 لعابه، باقي ما عندكش، ما كانش خويا، والله ما كاين. وهادو كاع اللي تحاوزوا ولا اللي حبسوا، فهمني كيفاش؟ يعني قلت اللي تحبسوا واللي كي تروح تسقسي باباه يقول لك با وليدو grand joueur، كاع يقولوا لك ولادنا grands joueurs، من ساعة كي تشوف les résultats يا خويا ما انا شايف les résultats. على كل حال العام اللي فات ما كانوش les résultats. ما بقاناش بزاف الوقت باش نبوزيو لك d'autres questions. Bref، نهضروا على les recrutements تاع هذا العام. Bon، شفنا بلي كان على كل حال bon recrutement، mais كاين يعني un manque au niveau des postes de meneur de jeu، يعني نشوفوا باللي كاينه une licence، وسمعنا باللي كان هناك يعني contact مع الحيماني qui est un attaquant ولا un avant-centre. على كل حال حنا جبنا des attaquants، ما عندناش meneur de jeu. واش راح تقول لنا؟ و est-ce que باش ما نزيدلكش une autre question نلصقها معاهم، شفنا بلي عطافن il a été libéré du MCA، est-ce que le contact مع عطافن يعني عاودتو كونتاكتيتوه؟ يعني يعطينا l'avis ديالك. Non، دوكا حنا الاولوية تاعنا حنا meneur de jeu، on a le temps، مازالوا لنا 45 jours قدامنا خويا. عطافات مرحبا به، جا اشنو مرحبا به، اللي يساعدنا ويساعدنا في اللعب ويساعد الفريق، فهمني كيفاه؟ انا يعني انا كما نقولوا spécialement ليا انا شخصيا، ماذا بيا un meneur de jeu qui est jeune، qui dépasse pas les 24 ans، 25 ans، اللي نقدروا نخدموا به عامين 3 سنين، le temps اللي جماعة تلحق بينا les catégories jeunes يخرجوا لنا كاش 10 مليح، راك فاهمني كيفاه؟ Non، donc انا هذه الافضلية اللي حابها، راك فاهمني كيفاه؟ Donc ce qui concerne عطافان، on a contacté عطافان، والبارح هضرت مع حاج احمد، قصرت معاه، تلاقينا في المطار، كان يسمع في ديكر، هو حكيت معاه، قال لي باللي اخي اللي libéré، je vous promets ان شاء الله يجي للنهد. Donc حنايا النهد on a plusieurs contacts avec des meneurs de jeu، فهمني كيفاه؟ ما نقدرش نقول لك الاخرين، parce que لو كان نقولوا لك يدخلوا d'autres clubs كيما نقولوا في la concurrence معانا. Mais الاولويات نستحقوا un numéro. هذه. صح، donc هضرت لنا قبيلة على بونسيام، حنا راح نسقسيوك على le stade زيوي، est-ce que كاين des nouveautés en ce qui concerne le stade زيوي؟ Bon, donc ce qui concerne le stade زيوي، كاين بزاف الناس ماش فاهمه بلي ستاد زيوي ماشي تاعنا الناس تاع l'APC، والضارب تاعنا شحال من خطره. Malheureusement النهد ما عندهاش vestiaire، ما عندهاش في الزيوي. ليفي عندها، ماري سولاي عندها، راشدي عندها، والنهد ما عندهاش، فهمني؟ 3 سنين وانا نحكي في les journaux، 3 سنين وانا نروح عند والي délégué، 3 سنين وانا نروح عند chef d'APC، ديروا لنا باب. مسيو روراما روا المفرومي قال لي خويا دير une porte de secours وروح تلعب في الزاويه، pas de problème. انا 3 سنين وانا نتضارب خويا وحدي، واحد ما جا عاوني. كاين اللي يقول لك كمال ما يحبش يلعب في الزيوي باش يهرب يعني من الضغط تاع الانصار. مش من الضغط تاع الانصار، انا وليت ساندي يا واسمع. معليش، احنا نلحقوا لك واش يعني les supporters يهضروا باش انت تجاوب ان شاء الله. لا، ماشي كامل يا خويا، نعلو بليس يا ناس. Première année لعبنا، ما لعبناش في الزيوي ولا لعبنا في الزيوي، وانا وليت مساندي. الضغط يدير في الصباح يسبني، واش يقدر يدير؟ واش يقدر يدير؟ حاجة واحدة ما يقدر يدير لي والو، تكسس كاع راسك. Donc ما نسرق، ما نخطف، ما ندير، ما اللي يحب يدير يجي يقابلني. انا شوف، يخاف غير من ربي خويا، ما نخاف حتى واحد، ربي سبحانه. وكي نظلم ولا ندير بيستون ولا ناكل رشوة تم نخاف خويا، نخاف من la pression. Donc على حق ما نخافش، ماذا بيا يلعب الزيوي، انا ماذا بيا يلعب الزيوي. ها يقول شعبنا يكونوا رجال وفحوله les supporters ويجيو يوقفوا معايا ونعرفوا عند chef d'APC يقولوا ايا ديرنا باب، ديرنا باب باه انا نجيب غدوه نجيب 17. يعني انت تقول بلي ما عندكش معلومات الى هذا العام ان شاء الله حنا réserver فيه ولا لا؟ لا لا لا، حنا هذا العام او قال لك chef d'APC، qu'est-ce qu'il a dit؟ قال لك حنايا راح نبداو les travaux في الزيوي، يبداوه في اوت ولا في juillet، فاهمني خويا؟ Donc انا شحال نقعد نستنى هذا chef d'APC؟ نعلو بليس 3 سنين بابا داروا عندنا ناس، نعلو بليس. طلعت عند الوالي، قال لي خويا انتوما اللي فوتيتو على les élus هادو، ماشي انا يا خو. نعلو بليس، كي يوصل لي un élu يقول لك خويا تلعب لي وليدي ولا ما نفوتي لك الدراهم ولا ما نديرلكش بنات الزيوي. يوصل un élu l'APC يقول لك خويا دير لي l'entraîneur فلاني في catégories jeunes. يا خويا وين كانوا هاد الغاشي اللي يسبوا في السعودية؟ علاه ما جاوش؟ لا non، لا منها vestiaire، هذه في عندها vestiaire مغلوقه تاعهم، وين سوراي عندها لي راجل، حنا علاه ما عندناش؟ نضارب وحدي. دوكا فهمت على انا كي نهضر الصح ماشي نضيح، كي نهضر الصح ماشي نزيد. فيه مصالح بزاف يا الاخ الكريم، فيه مصالح بزاف، فيه les associations بزاف، وكنت تعرفوا les associations راكو شايفينهم، اللي دار بيروات من تحت واللي دار محلات من تحت واللي، فهمني كيفاه oui. بالحق لو كان حنا comme supporters ما نتاكلوش بيناتنا، ça fait bien longtemps كنا على هدف واحد وكنا unis، فهمني كيفاه. زيوي عنده بزاف منين وبزاف عنده زيوي ما يتسكر، mais كاين مصالح لتم خويا، ومصالح هذيك ما يحبوش انها تكون تما، ما يحبوش، c'est pas ماشي مصلحتكم، مصلحتهم لو كان الناس تكون. هذه هي الحكاية وما وقلت لك الزيوي ماشي تاع الناس، تاع l'APC، تاع la mairie، هكذا بالعربي بالدارجة تاع la mairie. يعني غدوه ال mairie يدير لنا باب هكذا خويا، يدير لنا باب غدوه نبدا le suivi، غير غدوه انا نجيب لكم الزيت. ما يديروش خويا، ما يقدروش يديروا، خاطر كاين مصالح مشتركة تما في خويا، فهمني؟ هذه هي الحكاية وما فيها. اخ فاروق عندك سؤال؟ ما كاين والو pour انا درنا كلش. انا عندي على كل حال سؤال خاص بالانصار باش ان شاء الله نقربوك الاخ كامل الانصار ديالنا. وحنا ماذا بينا على كل حال الانصار ديالنا يعاودوا يولوا للمدرجات. العام اللي فات شفنا بلي المدرجات كانت فارغة على كل حال، وكانوا quelques matchs، peut-être match de coupe مع الموب، le match de coupe مع l'USMA. كاين واحد المناصر عمار عز الدين او يقول باللي يعني حاب نعرف حاجه، وعلاش les dirigeants تاعنا ما وقفوش معنا يعني في الماتش تاع contre l'USMA وين رماونا في الكاجا؟ كيما يقول هو، قال لك les dirigeants ديالنا ما وقفوش معنا باش يمدونا deuxième. او غلط او غلط او غلط. انا شخصيا، انا كمال سعودي، في الكيام ما رميتش، طلعت درت برية وطلعت عند الوراوه، درت برية ورحت عند المير تاعنا، درت برية ورحت عند الوالي تاعنا، ودرت برية وطلعت في DJSM وطلعت لعندهم تما، طلعت عندهم ال directeur du stade، قلت لهم تتحملوا مسؤوليتكم، غاشينا راح يجي وتصرح كارثه. malheureusement القانون واش يقول يا اخي؟ يقول لك بلي يمدلك 10%. القانون الجديد اللي خرج، فهمتي كيفاه؟ le visiteur عنده droit يدي 10%، هذه هي الحكايه. mais وقفت خويا، والله غير وقفت، وقفت وحدي، وقفت وجريت وعندي les preuves وعندي les documents كاع يديك avec des accusés de réception تاع الوالي، تاع DJSN، تاع la fédération عندنا روراوه، واللي جريت هذوك 3 ايام 4 ايام وحدي وحدي خويا، ويد وحده ما تصفق خويا. انا ماشي علي la pointe، ناس les jeunes، ناس les juniors، ناس اللي دايرين ماتش، ناس supporteurs، ناس يد وحده ما تصفق خويا. ديروا comité supporteurs هكذا خويا نتنظموا، فهمني كيفاه؟ وقلت لفاروق واحد الوقت، قلت له فاروق ما تقدرش دير comité supporteurs. كيفاش كمال؟ انا قلت ما تقدروش ديروا comité supporteurs، ما يخلوكمش ديروا comité supporteurs. comité supporteurs علاش ما تندارش؟ نقول لك على ما. علاش؟ نقول لك علاه. علاش؟ الناس هادو عندهم 15، 15 ولا 20، هما عندهم هذه comité supporteurs ما داروهاش. voilà، هذه ما حبوش يطلقوها. كلام كويس كبير، كلام كويس كبير. ما داروهاش خاطر comité supporteurs، داروها خاطر هذاك الوقت، داروها خاطر هذاك الوقت الناس كاع كانوا ياكلوا، المسؤولين وكذا، دوك الشحامين داروا comité supporteurs فهما يشكلوا la zone، فهم هما يدخلوا ياكلوا، فهمني كيفاه؟ مستحيل يخليك تنحي له انت الخبزة ما تحيهالوش. واش حبيت نوصل لك؟ قصه قلت لك ولا كيفاش نقول لك؟ تحديتك، قلت لك دير comité supporteurs. حبيت نفهم، قلت انا supporteur يا خويا، الناس مشاكل كاع تاع الناس لازم نتحملها وحدي، وانتوما جماعة الله يبارك comité supporteurs ما نقدروش نديروها. خاطش علاه؟ خاطش فيها ثلاثة ولا اربعة عندها مصالح تاعها، عندها ولادها، فهمتني؟ يا كمال، يا كمال، كمال، puisque جبت على ال comité supporteurs، comité supporteurs باش لازم les anciens يديميسيونيو، l'agrément القديمة مازالها تكسيستي. ايه معاك، على بالي بلي ما خلوكمش. هذه هي. بلي comité supporteurs c'est quelque chose de rien du tout وما قدرتوش ديروها، وانايا نهد complet 40 سنة الدار مع comité supporteurs، الدار مع الشحامين، الدار مع فلان، الدار مع فلان، الدار مع فلان. تحبوني بين ليلة وضحاها نفري كلش؟ ما عنديش خاتم سليمان. ربي شاف فينا الخطره، ماشي شطارة ولا جاونا هاد الناس يكثر خيرهم. انا راني معنا ce que j'ai proposé dernièrement، ولازم comité supporteurs، لازم تكون comité supporteurs يا جماعه، لازم تكون comité supporteurs، لازم نقضيو على الناس هادو. انا اللي قدرت اللهم بارك، صح دوكا كاين امور ما نقدرش نتدخل فيها. انا ce que j'ai proposé يا خويا ما نحوكمش، قلت لهم دخلوا معاكم من كل حومه، دخلوا معاكم زوج، élargir le bureau، كبروا المكتب تاعكم. قلت لهم كبروا المكتب تاعكم يا اخي، ما كان حتى مشكل يا خويا، ديروا زوج ديال جماعه، زوج من la montagne، زوج من بشايع، زوج من ليفيي، زوج من la Glacière، زوج من سيدي عميرو، زوج من la Résidence، تيلارجيو le bureau. قلت لهم يا خويا ما تروحوش نتوما، على بالي بلي ما حبوش يمدوا l'agrément، على بالي بلي صعبوها يا خويا، faut élargir le bureau. راهم يتحركوا، لازم نوصلوا لحل، لازم نديروا comité، صدقوني غير لازم، parce que دير comité supporteurs اللي يخدم او يبان، اللي ما خدمش او يروح. اللي كان يدير لنا ال chantage انا في comité supporteurs خاطر عنده tampon، خاطر وليدو فنان، فهمني كيف اخويا؟ خاطر غدوه يسبني لو كان ما يلعبولوش وليدو، غدوه يسبني خويا، يسبني وسبني. خاطر تخلوا لي deux remplaçants. تسمع يا فاروق خويا؟ راني نسمع، راني نسمع. لا يا فاروق، انا supporteur كيما انت، والله والله نتمنى نعاود نرجع les tribunes، وراس وليدي راني متمني نطلع les tribunes. Donc هاد الناس لازم يروحوا يا خويا، يروحوا. انا j'ai le courage، نحيت فلان، نحيت فلان، نحيت فلان، malgré على بالي راح يخلطوني، malgré راح يديروا تجمعات، malgré، mais j'ai eu le courage. Faut avoir ce courage. راكم جماعه، الله يبارك، قال ارواحوا. انا شخصيا المكتب تاعنا بعدناه يسيني لكم. صح وشنو خويا؟ ديروا من كل حومه، من كل حومه يا خويا، ديروا vote، ديروا بتاع وتكلوا على الله. هذه هي الحكاية وما فيها، وتقدروا تنظموا روحكم. Supporters تنظموا، هما الناس عطاوها، الناس هذه الشحامين، نقولها الشحامين وعندهم مصالح، عطاوها لهم. علاه عطاوها لهم؟ عندهم des intérêts يا اخي، عندهم des intérêts، عندهم des intérêts. يجي يقول لي انا comité supporters، قالت له كان جهة تحتانيه وراهي كارطه، واش نعطيك كارطه انا؟ عطاني كارطه انايا، اروح تخدم، اروح تخدم. هما قسموا ال supporters من بكري، مقسوم ال supporters، قاسمين la cité أميروش وحدها، les vieux وحدها. وصلنا وين حنا نضربوا في ستاد بيناتنا، عيب عيب حنا نضربوا بيناتنا. انا نشفى يا خويا، انا صغير كنت نديبلاسي مع جماعة لافاش او زيدو، ديبلاسي مع جماعة les vieux، واحد الزوفري صالافوني، سيدي علي بورو، كنت ندير خميستي من la montagne. كنا حنا نتعارفوا من لوسانديل ديال جماعة كاع نديبلاسي، ما كان عندي حتى مشكل. ساعي بالراش كنا نديبلاسيو يا خو، كاع كيف كيف نتعارفوا. Donc انت اليوم c'est كامل شكون حنا تاعنا اللي عنده لي تحطو joueur ما يلعبش يزعف، يجي contre عليك. اللي ما تلعبلوش بابا خوها يزعف عليك، اللي ما ديرلوش خوه entraîneur يزعف عليك. واش l'essentiel؟ انا هنايا نعلو بليس وقسمونا. Ils ont su، هاد الناس يعرفوا خدمتهم، ال football خدمتهم. حنايا خسرونا من الجدور، خسرونا من ال supporters، قسمونا. La preuve، l'équipe تاع 79، وري ليك شي واحد يهضر مع واحد. Avec tous mes respects، كل احتراماتي، نحترم الفريق هذا، صح وروا لي الى يومنا هذا ولا واحد يحكي مع واحد، واحد ما يهضر مع واحد، واحد. ومن بعد تفهم، من بعد تفهم، ومن بعد تفهم les choses. وصلت الحكاية هذه la génération هذه، وصلت الحكاية هذه la génération هذه، رجعنا نضاربوا حنا بيناتنا، résidence مع les vieux، les vieux مع عيب، والله غير عيب. Donc انا حبيت نقول خويا، ما كانش، كانت ثورة تاع تغيير افكار. لازم يقنع الانسان بلي الناس صح كبيره، فهمني كيف؟ الناس صح كبيره، الناس صح باش تدخل الناس لازم لك. كنت انا وحدي يا خويا فاروق، كنت وحدي. Peut-être انا ما تعجبكش le mode de vie تاعي، mais انا au fond انا je suis sincère، انا je suis sincère، الناس نحبها. حنا la vie personnelle على كل حال، الاخ كمال، نقاطعك الاخ كمال، حنا la vie personnelle تاع الناس على كل حال ما تهمناش. حنا واش يهمنا؟ C'est le club ديالنا النهد. حنا اللي يمد le plus النهد مرحبا به، هذه. وان شاء الله كيما يقولوا النهد على ما يكون toujours طالع. النهد معروفة يعني بناسها، يعني ناسها ما شاء الله على كل حال، او que ce soit ولاد لوساندي ولا ولاد ليفي كاع، الله ما شاء الله، الله يبارك. انا يعني كنت هضرت معاك la première fois اللي تلاقيت معاك، on a eu une réunion، على كل حال كان عندنا مشروع ما تكللش بالنجاح، فهمتني؟ La première fois اللي تلاقيت معاك، on était autour d'une table، كان معنا خونا فاروق دايا، يعني صارحتك قلت لك انا انت خويا كامل، انا ما نعرفكش، ما راني لا contre معاك لا معاك، انا راني مع اللي يهضر الحق واللي يمد le plus للناس. وان شاء الله النهد هذه نعاود تعاود تولي لبلاصتها، parce que كيما يقول لك y en a marre. انا des fois نخمم نقول وليدي، كي يكون عندي وليدي نقول له ما تسيبورتيش النهد، فاهم؟ Parce que ايش سيمو، انا هادي اللي دوك نفهمك، انا هادي ça traverse l'esprit. تقول كيفاش انا حياتي كاع انا ما فرحتش مع النهضة هذه. ولا شوف لي ما لا، il faut un changement، il faut un changement. Voilà، le changement، le changement لازم له رجال، le changement لازم له رجال، يد واحدة ما تنفخ خويا. Bien sûr. كامل عندي سؤال على كل حال en ce qui concerne les recrutements، est-ce que c'est l'entraîneur يعني هو اللي يقول لكم جيبوا لي فلان وفلان، ولا يعني نتوما يعني les dirigeants؟ و est-ce que نزيد لك سؤال واحد اخر، est-ce que انا pour moi je pense que y a un manque في le staff technique؟ لو كان نشوفوا يعني على كل حال دوكا ما شاء الله كاين les moyens financiers، كاين على كل حال اموال وكذايا، علاش ما نجيبوش manager نزيدو نريكريتيو كيما نشوفوا يعني في فريق اتحاد العاصمه؟ هناك يعني entraîneur adjoint جزيري، عندهم manager اللي كان على كل حال فرقاني، كان معاهم مزيان ايغيل، فهمتني؟ وعلاش ما نديروش هكذايا ويكونوا ان شاء الله de bons choix في les recrutements و on va pas regretter، باش ما يكونوش على كل حال les mêmes erreurs اللي كانوا في الماضي. Donc, ce qui concerne le recrutement en collaboration. Enfin, en collaboration avec l'entraîneur. Généralement, c'est l'entraîneur qui يقول لك جيب لي فلان، جيب لي فلان. On propose, chaque poste, on propose plusieurs joueurs. Par exemple, arrière gauche نخيروا ثلاثة، numéro 10 نخيروا ثلاثة ولا أربعة، واللي جانا هذاك هو، فهمني كيفاش؟ Donc, ce qui concerne le manager, quel est le rôle de manager tout d'abord في le football algérien؟ On parle de football algérien خويا، هكذا نهضروا على كرة القدم الجزائرية. واش هو دور ال manager؟ لازم نعرفوه. هذا combien de managers هنا في l'Algérie كاين؟ N'importe qui يجي يقول لك انا manager نقدر ندير manager. تهضر لي على اتحاد العاصمه، تهضر لي على الجزائر، غير هو كان manager تاعها. هذه هي اسماوات كاع نقدروا انت نقول لك خويا جيب لي اسماوات، يا راجل جيب لي فلان فلان، اسماوات كاع نعرفوهم. Un vrai manager اللي découvre joueur من تحت، اللي يجيب لك ال joueur ويدير به l'affaire ويعاون الفريق ويدخل دراهم الفريق، ما يدخلش دراهم ال manager. واش يقدر un manager par exemple هنا في ال football algérien؟ واش يقدر يدير؟ تقدر تريبوندي لي خويا؟ Manager يعني تقول manager côté technique ولا؟ واش يقدر يدير manager؟ Manager يقدر يمد لك les bons choix، يقدر يشوف يعني يشوف le manque اللي كاين في l'équipe ديالك، واش لازم comme recrutement، يقدر يقول لك بلي on n'a pas besoin de ce joueur، تقدر تليبيريه، فهمتني؟ Manager عنده لازم تكون لابد تكون عنده expérience في فهمتني في le domaine footballistique، لازم يكون بالك un ancien joueur، un ancien entraîneur، تحطو manager، لازم يكون رزين تاني، لازم تكون عنده كلمته، لازم كلمته يعني هذا ال sujet très important تاني راك انا. ال football algérien كلمته يعني مع كلمته، voilà، كلمته مع les autorités، كل كلمته مع مسيو قرباج، اللي الناس على كل حال الناس حسين داي قاعد تقول لك باللي قرباج راه خارج في حسين داي كدايا، كلمته يعني كلمته في الاتحاديه. دوك نفهمك الاتحاديه، نعاود نرجع للاتحاديه، مسيو قرباج ما كانش تعيش باش نختموا ان شاء الله. لا، نحكي لك، نهضروا par exemple على les autorités. Manager، انا شخصيا pour le moment دوك ال manager في الجزائر شغل avocat. Avocat، شكون يحب avocat؟ انا pour moi ce manager في الجزائر راح يوري les joueurs، انت تعرف joueur خير منا. Manager في الجزائر تحب تدي بريستيج، اللهم بارك، قال احنا عندنا دراهم وعندنا manager، اسف، ما فاهمنيش حبيت نوصل لك. Mais انا حتى pour le moment مازال ما شفتش manager، جاتني 4 سنين ولا 3 سنين expérience، مازال ما شفتش manager اللي زعما دار l'affaire ولا دار l'affaire الفريق تاعو. ولا manager في الجزائر ça veut dire اللي يعرف les arbitres، فاهمني كيف؟ هاو le manager، ما تفهموش ال prof يقول لك professionnel، professionnel déjà تاع الجزائر بدا faux. Donc نعاود نزيد نرجع لك question de gérance. Non seulement النهد كانت فيها مشاكل كبار فينا، plus la fédération تاعنا بدات faux، كلش faux، ومازال حتى دوك faux. فهمني كيف؟ انا je vois pas la nécessité تاع manager هكذا نعطيو دراهم هكذا، ما نكذبش عليك. فهمني كيف؟ خاطر manager هيك manager ما تخلص ال joueur هو يخلصو والله. لا، manager يجي يدير الدراهم. انا هذا هو اللي manager في العرض. ما ناش vraiment professionnel pour avoir un manager. Donc تقول لي question de prestige نجيبو واسمو، لا، حنا لا نحبو نزوخو نجيبو un manager. فهمني واش حبيت نوصل؟ Non, c'est pas une question de prestige. انا je pense لو كان par exemple، نعطيك exemple، يكون مزيان ايغيل، انا je pense مزيان ايغيل يجيب حق النهد في الاتحاديه. واش يجيب؟ يجيب حق النهد في الاتحاديه، لان شفنا عندها عامين كنا نتحقروا بالون يدخل 2 مترات للداخل يخرجوا، l'arbitre ما يحسبوهولكش. فهمتني؟ كان عم نحكي النهد. محقوره. مزياني غير ما يقدرش يجيب لك حق الدكه. مزياني غير كل وقت ووقته، فاهم كيفاه؟ وقت مزياني غير كانوا واحد des arbitres وكبروا وراحوا، ومن بعد جاو des arbitres واحد اخرين. فهمني كيفاه؟ النادي على كانت تحقر، تسمع فيها؟ راني نسمع فيك، تفضل. النادي على كانت تحقر، النادي كانت تحقر خاطر les dirigeants اللي كانوا فيها من بكري كانوا يبيعوا فيها، اللي كانوا يخدموا فيها كانوا يبيعوا فيها ب survêtement ويبيعوا فيها بقاوي. على جال هذيك حنا vis-à-vis la ligue، la fédération، الناس كانت رخيصه. فهمني كيفاه؟ دوكا لا لا، دوكا نضربوا معاهم الدبزه كيما حبوا. فهمني كيفاه؟ حنا نخلصوا، حنا نزيدوا لهم. فهمتني كيفاه؟ Non، donc هنايا y a du recul par rapport العام اللي فات، les années الاولانيين، العام اللي فات، هذا العام. فهمني؟ بدات تحسن الامور، الناس فهمت كاينه stabilité بلي voilà l'équipe dirigeante مازالهم 4 سنين هما. راك فاهمني اش حبيت نوصل لك؟ خاطر ثاني كان l'arbitre باش يعرفك وما يحقركش، فهمني، لازم يكون sûr بلي انت راك في النادي، تشري stable في النادي. صافي كي تكون stable، ال président كي يكون stable، صافي راه قوي، راه قوي. فهمني كاع؟ تما كي وين ما يخافكش. حنايا كنا يجي عام président، عام اخر يجي président واحد اخر. فهمني كيفاه؟ يحقرك وما تزيدش تلاقى عليك. فهمني اش حبيت نوصل لك؟ كي يشوفك عاد العام والعام الجاي والعام الجاي يخاف، يخاف دير له مشكل، راح تكون علاقة نتاعها، راح تكون علاقة مع رئيس الاداريه، مع الرؤساء بعض اخرين. راك فاهمني اش حبيت؟ La stabilité مليحة في البيرو وفي ال staff وفي ال joueurs، ماشي غير في ال joueurs ولا في ال staff، ما في البيرو. فاهمني واش حبيت نوصل لك؟ كاين بزاف امور وعوامل اللي تخليك، فهمني، la fédération تقادرك و la ligue تقادرك. Non، هذه هي. Non، دوك انايا انا ليا ما نكذبش عليك، l'arbitre هاد الوقت يامن بالصواب، يخافوا على بالكم يا l'Algérie كاع على بالها هكذا خويا، ما يامن بوالو، يامن ب les moyens. هذه هي، وقالها لهم هذاك تاع الشاويه carrément، قالها en pleine télévision. ما يعني y a des choses اللي ما نقدرش نحكيهم لك، نحكيهم لك هكذا، فهمتي بقى؟ Non، ça peut être une preuve، mais الخاص والعام على بالهم comment ça se passe هكذا. اللي عنده الصوارد بزاف تمشي. فهمني؟ هذه هي الحكاية. حنا notre force، انا نقولها لك خويا، notre force supporters تاعنا لازم يتوعى، لازم يفهم، يشوف مصلحة النهد، ما يشوفش مصلحة ال joueur ولا مصلحة واحد كان يخدم في النهد ولا مصلحة واحد كان entraîneur تاع les jeunes ولا مصلحة تاع واحد صاحبو comité supporters ولا واحد اللي صاحبو حوزوه ولا وليد خو حوزوه. يشوف مصلحة النادي. حنا il faut qu'on soit unis. حنا نتحدوا، كي نتحدوا حنا خلاص نغلبوا كلش. صدقني بربي، نتحدوا حنا، نتفاهموا حنا، حنا c'est نكونوا يد واحدة هكذا، يا الراي والراي، والله واحد ما يغلبنا ونلعب. حنايا هاي الناس قسمتنا، ماشي من اليوم قسمتنا، قسمونا من بكري. راك فاهمني؟ روح عند les anciens يحكوا لك، قسمونا من بكري. راك فاهمني كيف وصلنا الى يومنا هذه؟ عطاونا افكار. انا شخص، انا واحد من الناس ظلمت ناس خاطر كنت نسمع، كنت supporteur نسمع، وقالوا هي ماشي صح. في الوقت بدات خير بلي لا لا، كل واحد عنده مصلحته. Football هادو الناس كانوا يدوا منه، كانوا يدوا منه. انا شخصيا لاعب قال لي بالله يلعبوا الناس، قال لي كيف اخويا؟ والله غير اللاعب هذا غير كنت نشوفه نبكي، والله غير نبكي، غير هذاك العام غير نشوف فيه ونبكي. واش قال لي؟ قال لي الناس هذه. انايا كي جات قال كي من الدراهم الناس ما فين يدو منها برك. هذا لاعب وكنقول لك ولاعب international يزيد يعني في الحرام international تاعنا ولا جات له الاسف ولا جات صوارد voilà donc c'est pas. شكرا الاخ كمال. نعطوك كلمة باش ان شاء الله نختموا الحصة تاع اليوم. على كل حال موافق ناخذوا منها ساعه. اليوم كانت يعني كان حوار شيق وكانوا يعني des questions اللي لازم نبوزيهم. خدينا ساعة ونص، ان شاء الله ما نكونوش طولنا على المستمعين ديالنا. اخ ناسم، كلمة اخيرة تعيش. اخويا، نتمنى ان شاء الله النهد تولي بلاصتها ال première division ان شاء الله، وان شاء الله يكونوا les supporters متحدين بيناتهم، وان شاء الله نخدموا كاع كيف كيف باش النهد ترفد بالراس ان شاء الله. ان شاء الله. en tout cas le plus important دوكا c'est العودة تاع الانصار للمدرجات، والعودة كلها تاع الانصار راح تكون بالنتائج هذه يعني مفروغ منها. ان شاء الله يكون un bon début de saison l'équipe ديالنا ان شاء الله. وان شاء الله يولوا les supporters ونفرحوا كاع كيف كيف. الاخ كمال، احنا نشكرك على اللي قبلت l'invitation ديالنا ويعطيك الصحه، بارك الله فيك. على كل حال شرفتنا بحضورك وكي ريبونديتنا على les questions. الى عندك كلمة اخيرة تفضل. انا pour moi le très important، انا je dis toujours que je suis un supporter، انا مناصر، وماذا بيا الانصار تاعنا يرجعوا كيما بكري، يكونوا متحدين، نكونوا خاوه، نوقفوا على الفريق تاعنا، خاطر حنا ما كان حتى واحد مورانا، ما ورانا لا والي لا ما عندنا لا zone industrielle هنايا، ما عندنا chef يعطونا. حنا اللي لازم نوقفوا على الفريق تاعنا، وباش نوقفوا على الفريق تاعنا حنا لازم نكونوا متحدين. حنا لازم نوقفوا على الفريق، la force تاع الفريق تاعنا فينا حنا، لازم نكونوا unis. واللي تاع تشيبا وتاع مصلحة يروح يخطينا، وان شاء الله يا ربي يكونوا هاد العام متحدين. انا هذا هو انا الامنيه تاعي يكونوا les supporters تاعنا هاد العام متحدين، ويكونوا ان شاء الله فاقوا وكيفاش نقولوا الطريقة اللي كانوا كما نقولوا يستغلوا فيهم ناس عندهم مصالح. و vive الناس خويا، vive الناس. ان شاء الله. يعطيك الصحة، بارك الله فيك، ولما لا راح تكون يعني un invité une autre fois ونزيدو نتكلموا ان شاء الله. ان شاء الله نزيدو حنا ان شاء الله على كل حال نخدموا لصالح نصر حسين داي. voilà، انا ثاني انا je compte beaucoup sur vous، فهمني كيف، بما ان هذه الراديو تقدر توعي ال supporteur وتحكي له الحقائق وتحكي له خبايا، يعني مهما تكون الظروف تحكي له خبايا وتوعيه وتفاهمه، فهمني كيف، باللي لازم يكون مع الفريق تاعو، ما يكونش مع شخص. ان شاء الله. السعودي كمال ما يهمش، سحب الفريق تاعك، وقف مع الفريق تاعك، حاجة ماشي صعيبه. ولازم يفيقوا وتوعيوهم باللي حنا باه وصلنا لهذه الدرجه، كاين ناس اللي عندها مصالح diviser، يقول لك قسم سياسه، يقولوا سياسة قسم تسود ولا كما يقولوا هكذا. فريق تسود. فريق تسود. بارك الله فيك، فهمت كيف يا خويا؟ بارك الله فيكم. ويعطيك الصحة كمال. شرفتونا كي درتونا راديو هكذا. تعيش، بارك الله فيك. ونشكروا المستمعين ديالنا اللي ان شاء الله نكونوا ما طولناش عليهم، ونقول لهم بارك الله فيكم انكم تسمعوا فينا، وان شاء الله نكونوا لحقنا لكم les messages وريبوندينا لكم على les questions ديالكم. وان شاء الله نتلاقاو في الاسبوع الماجي ان شاء الله، toujours على 11 يوم الجمعة 11 تاع الليل. bon، على كل حال راح يكون نهار رمضان، راح يتبدل الوقت، راح يكون ان شاء الله على 12 تاع الليل puisque راح تكون ان شاء الله صلاة التراويح. ويعطيكم الصحة، بارك الله فيكم، بارك الله فيكم، وإلى الأسبوع القادم إن شاء الله.